تعرف إنك خليت أمي تبكي بعيد ميلادها مشان شي تافه كتير؟ كنت بتقدر تقلي ليش ما طلبت مني؟ بعتبرك أخي وما رح قلك لا. لهيك لا تخاف، كون مطمئن كل شي لي هو إلك كمان. واضح إنه الحكي عندك سهل، لا تبين منيح. سيد جوبتا، بحب أعرفك، محامينا. سيد جوبتا، من بعد إذنك بكرة الصبح بتجهز أوراق الملكية. بدي كل أملاكي الكبيرة والصغيرة من بكرة تصير باسم أنجاد. لا. هذا الصبي شو عم يحكي ويخبص؟ كأنه فقد عقله. أبي مانو بده يدمر كل العيلة بس مشان يرضيها لست مانورام. أنا بعتذر من الكل هون، عزمناكم على هاي الحفلة وصارت هالقصص كلها، بس بما أنه مسألة شخصية بطلب منكم تتركونا نحلها رجاء. تفضل. أنا صلي زمان ساكت، بس لهون بكفي. اللي عم بيصير غلط ومانو مقبول بالمرة. شغلة بسيطة، اهدوا، هاد أقل شي ممكن يعمله الواحد لأخوه. وأنت أنجاد بدك توعدني هلأ بشي، بس يصيروا باسمك أنت ما عاد تضايقها لماما ولا بقى تخليها تبكي. قديشك حدا حساس وقلبك طيب، عن جد بهالأيام مستحيل يكون في حدا بيفكر مثلك. بس أبي مانو، أنا ما رح خلي حدا استغلالي وأناني مثل أنجاد يستغل طيبة قلبك ويستولي على حياتك ومستقبلك. أوهو مرتي حبيبتي، لكن إياتي تعرفي شو؟ أنا اليوم حاسس حالي كتير مبسوط وفرحان، لهيك اليوم بحقلك تطلبي مني شو ما بدك. أبي مانو هس، لازم نحكي، بدي أقول لك شي مهم. معك حق حبيبتي بصراحة، وأنا كمان نسيت أقول لك شي مهم. عن جد كنتي طالعة حلوة كتير بالحفلة، حسيت حالي بدي أخطفك وأخدك لمكان بعيد. أبي مانو أنا كان قصدي بتحبيني مو هيك؟ اثبتيلي بس. لازم أحكي معك. ليكنا عم نحكي مع بعض بكل رواء، عم أقول لك أنا مشتاق لك حبيبتي، ليش ما عم تفهم؟ أبي مانو، ليش بدك تضل مطنش ومتجاهل؟ ليش بدك تغير الموضوع مع أنه هذا الشيء بخص مصير العيلة ومستقبلها؟ بكفي بكفي بكفي، خلاص بقى شبك، شو صار لك هلا؟ صار عم تبهدليني كتير. أبي مانو لو سمحت ركز شوي، أنت بتعرف أنجاد منيح، هو متكبر وانتهازي وأناني.